الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله رب العالمين أرحم الراحمين وخالق الخلق أجمعين، إليه نشكو ضعفنا وعجزنا وقلة حيلتنا سبحانه وتعالى. إن الجاهل هو الذي يشكو الله تعالى إلى الناس، وهذا والله من غاية الجهل بالمشكو والمشكو إليه. فإن من عرف قدر الله جل جلاله وعظمته وقدرته وقوته وجلاله، ثم عرف كذلك رحمته وفضله وجوده وكرمه وإحسانه، إن من عرف ذلك عن الله جل وعلا وقدر الله حق قدره فإنه لا يشكو الله تعالى إلى خلقه. ومن عرف كذلك قدر الناس وضعفهم وعجزهم وقلة حيلتهم وقلة قدرتهم فإنه لا يشكو إليهم شيئا، وإنما يشكو إلى الذي بيده ملكوت السماوات والأرض، والذي يملك كل شيء جل جلاله وتقدست أسماؤه. رأى بعض السلف رجلا يشكو إلى آخر فاقه، فقال له: ما زدت إلا أن شكوت الذي يرحمك على الذي لا يرحمك، وإذا شكوت إلى ابن آدم إنما تشكو الرحيم إلى الذي لا يرحم. إن المؤمن الحق العارف بربه عز وجل إنما يشكو بثه وحزنه إلى الله تبارك وتعالى، وإن أولى ما يشكو إلى الله نفسه التي بين جنبيه، نفسه التي إذا زكاها أفلح وإذا دساها خاب وخسر. هذه النفس التي تقوده إلى رضوان الله أو تقوده إلى سخط الله هي الأولى أن تشكى أولا إلى الله تبارك وتعالى. يقول الله عز وجل: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. ويقول تبارك وتعالى: وما أصابك من سيئة فمن نفسك. ويقول عز وجل: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. فيا أيها الأحبة في الله، ينبغي أن نقدر الله عز وجل حق قدره، وأن نعرف عظمته وجلاله تبارك وتعالى. وقد لخص الإمام ابن القيم ما ذكرته في هذه القضية، فذكر أن المراتب في ذلك ثلاث، فأخصها وأرذلها وأدناها وأقلها أن تشكو الله تعالى إلى خلقه، وهذا غاية الجهل. وأعلاها وأفضلها وأحبها إلى الله تبارك وتعالى وأنفعها للعبد أن تشكو نفسك إلى الله عز وجل ليصلحها وليجعل لك عليها سلطانا فتعينك على طاعة الله تعالى وتنقاد لأوامر الله تبارك وتعالى. وأوسطها هي أن تشكو خلق الله إلى الله، فتشكو من آذوك أو ظلموك إلى الله تبارك وتعالى. هذه الدرجة الوسطى، ولكن الأولى بالعبد أن يشكو دائما بثه وحاجته وحزنه إلى الله عز وجل، لا سيما أيها الأحباب الكرام ونحن في هذا الشهر الكريم، شهر النفحات، شهر الإيمان، شهر الدعاء، أن نرفع حاجتنا إلى الله عز وجل، لا سيما في السحر وفي الثلث الأخير الذي ينزل فيه رب العزة عز وجل إلى سماء الدنيا ويقول: هل من داع فأستجيب له، هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له. اللهم تب علينا وتقبل منا وتجاوز عنا، والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا،
في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.